حبيبي شلونك؟ كلش مشتاق لك. ترى انا اقول لك شنو انت البارحة تدزي لي صوره بالحجاب؟ بنت عمي انت، اقول لك ما اريد صور حلوات. اي هسه دزي لي. اي حياتي عادي. طيب شو نسوي؟ بعد يوم من يفرغ بيتكم هم تخابريني للبارحه. لا ما جاتك. انت ويا حبيبي. نقعد عدل. اقول لك يوسف، الى متى انت تبقى هيك؟ شو مسوي هسه؟ لا يوسف باو علي، تقبل واحد يمس عرضك؟ تقبل واحد يخابر اختك ويحكي وياها هيك؟ لا. تقبلها؟ بس الشباب كلها جاي يسوي هيك، مو بس انا. الشباب كلها؟ إيه. باو علي يعني انت تقلد الغلط ما تقلد الصح. عرض الناس دين توفوه في عروضكم. وانا راح احكي ويا ابوك. اي ها هي واحد يخابر بنيه وواحد جقارته. ايش قد عمرك انت؟ تبي جقاره؟ شنو هاي؟ شو مسوي؟ هي جقاره؟ اريد اشوف ابوكم هاي التربية. ها؟ اذا ما يربيكم ما نعرف شلون اربيكم. محمود، محمود، شنو؟ هلا بخيي. أهلاً. يا هلا. تعال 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 تعال، عندي حكي وياك. عوف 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 هاي السوالف. تعال تعال، عندي حكي وياك. يا خير يا ستار، يا الله يا رب. اخي القائد مشتاق. شلون؟ القران على زردون والله مشتاق. انا عندي موضوع وياك، انت اخوي وعزيزي. ابشر يا القاضي. انت مقتنع بتربيه ولدك؟ انبلش بيهم. ها واحد يحكي ويا عرض العالم، ترضاها؟ يا ولي نقلت حكي على البنان، والله انا من اهل باكل بس ما اخذ بالقران. عليه من تضربني بصماخي ذاك اليوم جاي تحارش بالجيران ودقونا من وراك. يا ول مو قدام عمك تحكي هالحكي. لا ليش احكي؟ والثاني عندك هذا السقير بقدم الفلسين ويدخن جقاير. بالقران اكسر ايدك اذا تمد الجقاير. يلا وتذكر طلعت من السجن، شو تكسر ايدي؟ يعني هاي ابوهم ويحكون وياه هيك، قاعد شنو هاي تربيتك؟ فعلى هيجي. زين هم زين تفهم انا عم احب من بقندرته. انت يا ول شوف لا جاي تحكي وياها، اريد اخوتها خالتها بنت عمتها. صح. وانت تعطيني جقاره. استريح يا ولد.